يلا امشي روح تحط لي تشاو. مرحبا، كيفكم؟ عشان game. هذا okay. يلا نبدأ مسلسل مرت الأب الشريرة حلقة 7. يلا نبدأ. يلا رح اطلع اشوف الوضع، ولا اضرب خزانتها او خليها في شناتي. اريح، بدل ماليش خزانة. اوف، ما خزانة. شو اسوي انا الصراحة يعني؟ يلا نطالع. انا تختي فوق. ليش تتفجر؟ اذا تفجرت بقتلكم كلياتكم. طب شو بدك يعني؟ انا كنت فوق، ما في بس خص فيا. يلا بنت، بدك تعدلي الدار هذا برضه. يا حبيبتي منظم، انت مش شايفته ابيض. طيب يلا يا اختي غيري، جربوا وقاعدة ناخذ دش احسن. انا بدي اروح اخذ دش. طيب اخلصي، انا اول. انا اول. انا اول. انا اول. انا اكبر. انا اكبر. انا اكبر. انا اكبر. انا اكبر. يما يما، انت شو بتفيدي اياه؟ المزيد الملك. الوزير والملك. لا يا شيخة. لا يا شيخة، ما مش عارفة ولا كل شيء ملك الوزير مش عارفة. بس والله شو زنخة. انت اوليتنا. يي طيب تشوفي. يي. حلبس مايو. البسي شعرك فيها دود. اخلصي فوق ما حملت لك حفاية كل درة يا كل درة. ايه فشرتي. مش انا. احسن ما اكون منكو، احسن ما اكون منك يا حفاية. ما حدا حفاية غيرك. انت شو يعني؟ انت احفى من الحفاية. okay يلا نكمل. انت بقى يا حفاية، مش انا يا قلبي الحفاية، okay؟ اسكتي، ما حدا حفاية غيرك يا كل. طب لا وين راحن هسه؟ اختفن؟ خلص يا حفاية، ليه بتكشلت؟ بدي جربة. انت اوعية، وين روح؟ بلتي انتي هالمحل يا غبية، اقسم بالله ما تفكرين. انت محل حطيته. طب انت طب تتحدي. هيو بدك تلبسي شحاطة اللي معي، شحاطتها. لبست. معي اصحى تلفليها تطول اواعي. هي حفايتك الكل ترى. يلا دور إلها بشها. إذا مش معي حبيبتي يا حفاية. بفتح راسي. اسكتي إن شاء الله بس لحك. يا رب لا، يا رب لا. انت أول. بدي أسبح، خلص اليوم بدي أسبح، خلص ألبس هذا. أنا بدي أسبح عشان أقدش آخذ دش. لا بكرة بسبح، خلص مش ضروري. أول يوم أسبح. هاتوا لهاد. حاضر بلا بدل، قول لي عمي، قول لي 10. هذا بس هذا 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 السباحة. إن شاء الله بس لحك. جبت 2 بلاش. بدك تروحي تسبحي؟ ايش دخلك؟ ايش دخلك؟ من 4 عيون. لا بس مثلا عشان تأكدي ب4 عيون، والله ما تميزة. كيف تخرسي؟ اخرسي. حطيها العادي، والله بتصير في اشي. تحطيش بشنطتي، والله ولا خدامة، فوق ما حملت لك حفاية يا حفاية. طولتها. يوم ما تسافري بتاخذي، ها؟ طب اخرسي حفاية، انت فوق هيك حفاية. خلينا نتحمم في امان الله. حابة بشنطة صح؟ لا بس. مكتوب مي منكوتة. شو منكوتة؟ يخرب بيتك تفكروا هيك. خلصت. إن شاء الله بنعتمد يا حفاية بطل أواعي. خلاص سوتيها معي، أنا سكتت لك بتغلطي. يبا سكتتي لي يما. حطيها بشنطة بابا. بابا هي شنطته فاضية مش ماخذ اشي. شو تحط؟ مش اشي. طيب قد السر؟ سبعات. بس هيك. شو هالقرف؟ تشبهك. تشبهك والله. يلا. طب ابيها تروح هلا تتحمم وتسلي غبية. شاشة ألبس المايو تبعي البلكي. كده حلبس شبشبي. شبشبي أحلى من شبشب هالمعفن. بدي أشلح الشالتة اللي تضايقت منها، بدي ألبس، بدي أشلح الحلق، يمكن أخليه يمكن لا، بدي أشوف. أخ أيوة يا الله مريحة، جاي من السفر تعبانة، بس هاي نكدت علي الله ينكد عليها. بدي أشلح البابيون الطوق هذا، يما شو بوجع، بس والله حلو أنا بحبه. أحطه في شنطة وأخبي هذا كلمة السر محلها، هذيك مش مرتبة. بس يجي أبوك عشان نطلع. طيب أقعد على الهاي، بدي أقعد على المرشحة كيف مش بالرامة. كيف برامة يا برامة. بابا والله يعني بابا جايبين له واحدة زي الكل ترى. شو هذا؟ شو بدك تلبس؟ لا بدي ألبس أبيض أو أزرق، أحلى أشي. لما النسوان أي هذا أحلى. يلا يلا. يلا حلو. يلا الله يخلي لك إيانا إلهي. يلا امشوا ولا لا عاد لو الخرسي يا الله شو الطنجرة. يلا خليني ساكتة بس تريح شوي. أسبح أحلى منك. بعرف أسبح وانتي لا. طيب امشي يلا تعالي بنت. ما كنت بسبح، بدي مثلجات. تعالي نقعد على الكرسي نستريح، نحن تعبانين. طب أنا بدي أسبح. اسبح، حدا ماسكك خلص. اسبح أسبح اسبح. والله لا أسبح. يا حبيبي خلي بدك تخرج عشان الله صدعت راسي. تصدع راسك إن شاء الله بالعيب عليك يا رب. عيب عليكي. شو هاي، شو هالمراعي المعفنة؟ اسبحي. ايه هي هالطبع جبته عشان اكتشف الاشياء. بعدين هسه اذا لسه ما بدي بوصة، روح اشتري لي بوصة. زمان ما قعدنا قعدة حلوة. مع بنتك الفصعونة اللي ولا عمرها بتقرف يا فصعونة. مش مشكلة، استحمليها الأيام غير ما هي كبرانة يا حبيبتي. آخ ايش أسوي؟ غير ما تكبر ترضها برا البيت، غير هي متجوزة. والله جلطتني والله. رح اكتشف الاشياء. طب يلا. فيش اشي. حبيبي ايوه قلت لك في ايام، 10 ايام. صراحة بزهق من المصيف، فاهم؟ بكره نروح يعني بنقدر. لا خلينا 10 ايام احسن لنا، او 7 حسب. okay. اوخ يما الايام تعدي بسرعة صايرة. الله يصبرني مع بنتك الفصعونة دي. خلاص تبهدليهاش شو انت تبهدلي وهي تبهدلك. يا والله العظيم انا يعني ضلت تشططني، انا بهدلها. لا هيك انا انت هيك انا حرة. انا هي مرت اب شريرة، والله انا مرت اب شريرة، انتو حرين. كانت معي كويسة، كنت مثلا كويسة، كانت معي شلطة، كنت أنا شلطة والله العظيم. كنت يسموني بنت مرت الأب الكويسة، صار يسموني مرت الأب الشريرة من وراها. بس احنا جايين نتبسط صح؟ مش نصرخ وصراخ. تروح بنتك شلطتني. اسكت هيني انا ساكت. ولا ما خليتك تسبحي اصلا، ما كنت احكي تسبحي، كنت خليني تسبحي. باخذ رايك انا اصلا محلاي. ايس كريم تلعب. بوسة إلي وبوسة إلها المعفنة. يلا okay فعلا ساعات إنه برا احنا يعني. بدي بعدين بتعرفي تسبحي؟ ما بحاول شوي شوي شوي. مش قادر، ما بعرف تسبح. بابا هي غرقت. لا بسم الله. عادي بصيرش فيكي اشي عادي. طب والله لا اسوي فيها مقلب. اصحي اصحي امه. في حدا قال لك ليش مبسوطة انتي؟ ماتت. صحتها. شوفي اخرستي كله منك انتي. كأنه انا قلت لك يسبح ولا جبرتك ولا ما عطت شعرك. خلاص كنا نروح بس يصير كارثات. هذا والله عشان المرة هاي. طيب ماشي، انا اتركوا لي هل وانت روحوا. لا في تربيحة. بديش اروح. في تربيحة. بديش اروح. خلاص نروح بعد بكرة، بنروح خلاص لنا 10 ايام هون. هيه رد عليك. طب خلاص يجوز عليك مش تخ- لا اسمع لا سهل. رح اجيب قارب. مرحبا. مرحبا. حلوة. اهلين. تيجي معي؟ لا. نسبح. لا لا. طيب يلا نمشي نروح. بابا اجت مرة بتحكي لي تعالي معي، قلت لها لا. كان خطفت بس كنت ريحت. انت كنتي اقول لك بدي اروح انخطف. روحي خطفي. وين راحت الملعقة؟ وين رحت؟ خلاص انا صراحة زهقت هون. مين زهق معي؟ يعني بس هاليوم؟ طب خليني انام، نفسي انام في هالفوق. بدنا ننام هون، بدنا نروح بكرة، انا صراحة زهقت. أما عشان مرتك الحلول ولا البلولة هاي. الحمد لله تنام. اختي الحلوة. بعد الصباح الباكر يروحوا بكرة، ويلا نشوف شو حيصير. ويلا bye.